سلام بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Bon، ان شاء الله يلقانا هذا الفيديو بالصحة والهنا. شوفوا البنات، تبعوا معايا اليوم راح نوري لكم les puces اللي ديتهم. كما راكم تشوفوا في la vidéo ديت وقيله واحد 6 ولا 8، والله ماني عاقله. المهم هادو هما كما راكم تشوفوا. خلصت منا، درت simple، les couleurs، qualité تاعهم مليحة par rapport، زعما حاجة شابه. خلصتهم 25 الواحد، كاين تاع 30، كل واحد وكي. هذاك الشرط انا خيطته، وهاد البدعية كنت شريتهم، خدمت بيهم وخليت زوج ليا. شابين بزاف، بصح النيلون ولا مش عارفه كيف يقولوا هما، هو ماشي nylon، lycra soft، بصح pour moi جايين حاميين مش تاع صيف. نكذب عليكم، même هادوك ما بغيتش نزيد نشري منهم، ما بغيتش زعما نبيعهم كاع، غير اللي داوهم عليا، غير les proches وصاي. كيما قلت لكم، واحد باش يبدا تجارة صعيبه، لا تلقاي fournisseur مليح. وهادو بدعيات اللي راح نديهم تاع simple، تقدروا تقولوا هكا تاع كل يوم ولا ثلاثة هادو. انا ما نبغاش نلبس بدعيات، بصح معليش ديت ثلاثة encore. Bon، هاد la robe هادي كنت انا خيطتها، تهبل في لبستها، تقتل يا البنات. هادي بليغة تاني كنت شريتها 60 وقيله، هادي sertie انا خدمتها البنات. هادي la robe ال rose كنت نهار fiançailles تاعي خدمتها، نهار خطبه، من جاو خطبه، ماشي fiançailles كبير وكاع. L'essentiel، هادي البدعية تاع اختي كانت عطاتها لي، جاية simple هكا. تفاعلوا البنات، تفاعلوا ولا خلوني نحبس والله. داك القفطان تاني كنت شريته شباب. هاد la jupe تاني شابه في لبستها، تهبل. هادي كنت انا خيطتها تاني، تقتل في لبستها البنات. انا الحاجة اللي نخيطها ليا دائما تجيني تهبل، وكاع يقولوا لي شابه وخيطينا وكاع. ايوا ملي نكون نخيط لهم اليوم مش عارفه يحكمني stress ولا مش عارفه ما نخيطهاش كيما انا، ولا انا la taille تاعي poupée. نزعق والله، sérieux، شغل شابه بزاف لبستها. وهذه la jupe تاني كنت شريتها، جاية هكا trois quarts، شغل جاية قصيرة ماشي طويلة بزاف، مش حتى الكرعين. كاين هاد تاني شريتها simple هكا. هاد القفطان كانوا جابوه لي في رمضان تاني، يقتل يا البنات، ما جاي chargé ما جاي simple، جاي بزاف بزاف classe في اللبسه تاعو. عندها واحد الحزام كيما هكا grand، يقتل يا البنات. ما وريتكمش حزام تاع جاية بالساطي، يبان شغل تاع عزبات، بصح في اللبسه تاعو يبان شوية chargé. كاين هاد البدعية هادي تاع شتا. كاين هذا خيطته تاني، يقتل في لبسته. هذا شغل سروال فيه بال puce تاعي، دوك تشوفوا هنا la photo، نوريلكم la photo هنا. شوفوا كي داير في اللبس تاعو، يهبل يهبل يا البنات. Même كاين شورت خيطه هكا، هذا نفس ال puce بصح تلبس مع الشورت تاعه ومع السروال، يهبلوا. كش نهار ان شاء الله ندير لكم طريقه التفصيل تاعو اللي مهتمة طبعا. كاين هذه la robe تاني انا خيطتها تاني، تقتل يا البنات في لبستها، شغل جايين بزاف cute cute يا عمري. خير، شوفي مينوش cute. المهم زعما هذه تاني شابه في لبستها بزاف كما راكم تشوفوا. سمحوا لي على الحس، لا غالب. هذه البدعية تاني انا خيطتها simple هكا تاع الصيف، خفيفة كم تعرفوا. وكاين هاد la robe تاني تهبل تهبل في لبستها، وجاية قصيرة، زعما جاية style تاعها جاي différent بزاف، جاية شابه هاكا ماهيش تبان، بصح في لبستها تبان كتر. وهذا السروال بالاخرى تاعو تاني يقتل والله يا البنات. هادو كامل اللي وريتهم لكم غير في لبستهم يقتلوا، يهبلوا يهبلوا. هذا شغل جاي في عند ستر croisé وتحزميه للظهر، الظهر تاعك يبقى محلول الشقي، ويهبل يهبل في لبسته. Dommage ما نقدرش زعما نوري لكم. شوفوا هكا الظهر تاعها محلول، تحزميه، جاي style تاع اتراك. هذه هي شي، تبارطاجوا لي الفيديو، ديروا les j'aime و les commentaires وكاع، تهلاو في الحالة. صحة البنات. وهذه la robe تاني شابه تاع فرنسا، جاية شابه، جابوت لي خالتي زوج، دسيتهم هكا شابين بزاف. هذه هي البنات، متنساوش ديروا j'aime و abonnez وديروا les j'aime. وصلوا لي هاد la vidéo 50 j'aime، بعد نزيد نطلع ان شاء الله. المهم بارطاجوه الشيرات وكومونتو لي، خلوا les commentaires شباب كيفكم باش يطلع لي ال moral ونكمل لكم ان شاء الله، نحط لكم كاع التفاصيل تاع كاع هاد الفترة ان شاء الله. ما تنساوش تخلوا لي تعليقات السكر اللي طلعوا لي ال moral. ربي يفرح كل بنت ان شاء الله وربي يرزقها برنوس ستر. هذه اللي كانت شابه تلبس مع les collants، وهذه هي.